لا تنسى الاشتراك في القناة ومن ثم تفعيل الجرس، وأيضا ادعمنا باللايك. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ نرسم الابر فرست مولر. تمام، أول حاجة نرسم محاورنا كالعادة. تمام. نبدأ بالبخل الأسفل. تمام، طول الكراون 30 مللي. ميزيال ده ديستال. تمام، عندك ميزيال سلوب وديستال سلوب. الميزيال سلوب تلت كراون يعني 10 مللي. ديستال سلوب مفروض 15 مللي، نص الكراون، بس هناخد 12 مللي أو 13 مللي عشان مقاس الكراون، عشان الرسمة تطلع مظبوط. تمام، عندك 3 روت، ديستو بقى روت وميزو بقى روت، طولهم 48، يبقى هنطلع 48، 1 2 3 4 8 متر. وعندك البلت الروت طوله 52 كده. تمام، هات سيرفكس 16 16 16 16. هات كراون او ماكسيمم اوف كونفيستي زي ما بنسميها ب20 مللي، هنا 20 مللي. تمام، نبدأ نوصل ناحية الميزل ستريت كده. ناحية الديستال كونفكس. تمام، انت عندك تو قاس، ميزيال قاس وديستال قاس. الميزيال قاس اكبر من الديستال قاس، فهنيجي عند 2 مللي ناحية الديستال كده، نعمل ديفلوبمنتال جروف، بقى ديفلوبمنتال جروف يجي في نص المسافة كده، نص المسافة دي. نبدأ نوصل عادي. تمام، يبقى ده لسه ديستو بقى القاس، ده ميزيو بقى القاس. عندك ديستو لونجو القاس بيظهر من ورا كده. ديستو لونجو القاس. تمام، نيجي بقى للروتس. عندك 3 روتس زي ما اتفقنا، ديستو ديستو بقى روت وميزو بقى روت. اول حاجه ميزو بقى روت. تمام، نطلع كونكيف لغايه نص المسافه بتاعه الروت اللي هي 24، يبقى 20 4. نطلع كونكيف ازاي كده مثلا. نرجع كونفكس نفس المسافه، جايد لاين زي كده كده. تمام، نرجع بقى عند الجايد لاين. تمام، الديستال تلتين الروت، يعني تقريبا 32 متر. واحد اتنين تلاتة 32 كده.
يطلع كونكيف كده. نظبط اللاين عادي كده. نرجع كونفكس كده. طيب نرجع ازاي؟ نرجع ببايفوركيشن. البايفوركيشن تقريبا تلت الروت. تلت الروت يعني تقريبا 15 مللي لحد هنا كده. نرجع كده. كونفكس كده. نظبط اللاين عادي. طيب البلتر روت هنعمله ازاي؟ هو عبارة عن كون شيب اوف وستيبر ذا ايبكس. من هنا كده ستيبر ذا ايبكس كون شيب كده. لا نعتبر انه طالع من هنا من ايه؟ السيرفايكال كده، وهكذا الناحية التانية كده. تمام كده. سيرفايكال لاين. نبدأ نزرع الروت. سيرفايكال ريج. تمام. يبقى ده ديستو باكال روت، ده ميزيو باكال روت، ده بلاتال روت. تمام كده انتهى. نبدأ في اللينجوال اسبكت. نفس الكلام. طول الكراون 30 مللي. يا ديستال، لا ميزيا. الميزل ديستال سلوب. الميزل سلوب تلت الكراون يبقى 10 مللي. ديستال سلوب 12 مللي. تمام. نبدأ خطواتنا عادي. الكراو الروت عندك برضو 3 روت. 3 روت، ميزولينجوال وديستولينجوال والبلاتال. 1 2 3 4 8 مللي. نوصله عادي كده. 52 اللي هو البلاتال. تمام. نبدأ نرسم عادي. 16 16 ات سيرفكس. 16 هنا 16. عند ماكسيموم كونفكس 20 و20. 20 هنا 20. تمام. ميزيولينجوال قاس وديسترونجوال قاس. ميزيولينجوال قاس بتلتين كراون، ديسترونجوال قاس بتلت كراون. فهنيجي نعدي ناحية الديستا 6 مللي كده. لينجوال ديفلوبمنتال جروف. تمام. نيجي عند نص المسافة كده، ناحية الديستا نص المسافة.
كده نبدأ نوصل عادي. distal convex ننزل ستريت كده، convex وصل عادي. تمام كده نبدأ نرسم الروت عادي كون شيب. الميزي والديستال نفس الكلام، ننزل عند 24 ملي كده، المفروض يبقى كده، نطلع من هنا كده. تقريبا الروت يكون هنا. الديستال جي هنا كده، نعمل دايرة كده، دي تيوبركل تيوبركل اوف كارابين. نيجي هنا كده، نقدر نضرب عادي. ميزل روت، ميزل لينجوال روت، ليستو لينجوال روت، بلاتال روت. آسف، ميزيو بقل روت، ليستو بقل روت. تمام. عندك ده ليستو لينجوال قاصر، ليستو بقل قاصر، لينجوال ديفلوبمنتال جروف،
ميزيو لينجوال قصف، ميزيو بقر قصف. تمام كده اللينجوال اسبكت انتهى. نبدأ نرسم الميزيال اسبكت. توتال كراون 30، 1 2 3. الروت زي ما اتفقنا 52. 2. قلنا الميزيو لينجوال قصف. رسمنا قرن عادي. بقر لينجوال ماكسيموم فيكستي ناحية البقر ربع الكراون يبقى 8 مللي. ناحية اللينجوال نص الكراون يبقى 15 مللي. مفيش لينجوال لوكاينيشن عشان الابر، يبقى هنا 12 12 12 12. ماكسيموم كونفكستي 22 22 22 وهنا 22. السيرفكس 20 و20. نبدأ نوصل عادي. المارجن ريتش ربع الكراون يبقى 8 مللي كده. نبدأ ننزل عادي. تمام. الروت زي ما قلنا عندك لينجوال روت بقى روت عندك 52 و 48، يبقى 1 2 3 4 8 مللي. شتاتك 52 هكذا. البقر الروت تقريبا ستريت أو بوش مللي كده. تمام يبقى كده. تمام بقى الروت تلتين كراون يبقى نخش 5 مللي كده كونفكس كده. تمام. البالت الروت أو اللينجوال روت من هنا بنانا شيب عند نص الروت هو 52، يبقى تقريبا 26. 1 2 6 كونفكس كيف أقصد كيف كام كونفكس كده. بنانا شيب هكذا. تمام كده الروت انتهى. سيرفيكال لاين 4 مللي. زر الروت عادي.
تمام كده بينزل الاسبكت انتهى. ده ميزيو باخد قص، ميزيو لينجوال قص، ميزيال مارجنال ريتش. ده ميزيو باخد قص بلاتال، اقصد روت، اسف، ده بلاتال روت. تمام كده انتهى. طب بالنسبة للديستال اسبكت ايه الفرق؟ نفس الخطوات لغاية ما وصلنا هنا. في الديستال اسبكت برسم كده، انزل ملي كده، ده ديستو لينوال قصب، برسم زيه ديستو بقى قصب كده. ده هيكون ديستو بقى قصب. هيكون عندك كونتاكت اريا بقري بين الميدل سيرد واكسلوزر سيرد، دي كونتاكت اريا. كده تقدر ترسم الميزة الاسبك والديستال اسبك. بالاضافة ان في روت تاني ننزل ميدي كده، هيكون ده ديستو بقر روت. بس كده تقدر ترسم الميزة الاسبكت والديستال اسبكت. آسف نسيت القصب الكهربي اللي بيظهر من ناحية الميزيال، فهنعتبر ده لسه الميزيال مرسمناش عليه لسه القصب. فبنعمل قصب الكهربي اللي كده دايرة صغيرة كده، ده يكون قصب الكهربي. تمام. والديسل بقى يختلف، الديسل ما يكونش ظاهر فيه القصب الكهربي. نبدأ نرسم الكلوز الأزرق. نرسم محور العادي، نيجي هنا ناخد 4 مللي، 4 سنتي، 2 3 4 كده مللي، 2 3 4 5 كده. شل كلوزر رومبويد شيب. تعال نرسمه بقى عادي، راوند هنا كده كده ستريت، دي راوند، نوصل هنا كده ستريت، كده الراوند كده، هنا ستريت، نوصل هنا راوند كده، ستريت كده. نبدأ نرسم روبوت، نمسح روبوت شيب كده. لا لسه ميزيا بقر. تمام. نيجي ناحية الميزيال، تسيب 2 مللي 3 مللي كده، ميزيال مارجن ريتش.
لسه المارجن ريج هننزل تحت شوية كده 3 مللي برضه أو 2 مللي. نرسم ترينجل فوسا كده. تمام. نرسم ميزي واخد قص نص المسافة كده 70 عادي. بزاوية 90 درجة. ميزي لونج وقص ديس لونج وقص 2 ل3 نسبة تلت لتلتين. هنطلع كده تلت ديس لونج وقص بتلت. تمام. نرسم قصب عادي كده. وعندك 2 قصب باصين لبعض. عندك 2 قصب باصين لبعض كده. عاملين حاجة اسمها اوبليك ريتش. عندك هنا هتعمل دايرة كده اسمها سنترال فوسا. وهنا خط كده ظاهر شوية اسمها لاينر فوسا. وده ديسترينجوال قصب ميزيولينجوال قصب ديستال مارجنال ريت ديستال ترينجل فوسا. ده ديستو بخل قصب ميزيو بخل قصب ميزيال مارجنال ريت ميزيال ترينجل فوسا. كده انتهينا. كده نكون انتهينا من الابر 6 كله. ونقرأ على فترة الصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم.